يلا جاهزين مشان نبدا؟ يلا نعد العشرة مع بعض. زي ما قلتوا مع عمو سمارة بدكم تكونوا معي. يلا زحمة. قول لك شوف الدنيا احلى، صحراء احلى، صحراء احلى. ونعيد عيد الدنيا عيد امبارح كنا مربع واليوم البيت حانون، اليوم هنستمتع مربع. طالبات بنات بيت حانون جاهزين؟ حتى المضمون مزروعة حلوها حنكون جدعان